السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة يوميات سيدتي. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد وفكرة جديدة. اليوم ان شاء الله عاوتاني غيرنا الاتجاه وبعدنا شي شوية على الماكلة والطياب. غادي ندوزو للعناية يعني بالداس ديالنا. حنا عادة ما كنعتنيو بيدينا وكنعتنيو بوجهنا وكنساو رجلينا اللي هما اهم منطقة الصراحة. رجلينا هما اللي هزينا وكيشقاو اكثر من اي بلاصه في الجسد ديالنا. اذا اليوم ان شاء الله قلت غادي نوجد واحد الوصفه اللي انا فايت لي مجرباها، وصفه ممتازه لترطيب الرجلين وكتحيد الجلد الميت. وصفه اللي الصراحه عن تجربه غزاله غزاله وما غتندموش حيت جربتوها. ومقاديرها بسيطه، ما كنحتاجوش فيها بزاف المكونات. جوج ديال المكونات فقط اللي متواجده في اي منزل بطبيعه الحال، ويعني ما غاديش ما تعكزوش عليها حيت الصراحه تستحق اننا نجربوها. اذا بالنسبه للمكونات ديال هذه الوصفه، عندي هنايا الخميره المعجونه، كنا كنعرفوها باش كنعجنوا الخبز. هنايا يمكنكم يعني اللي ما توفرتش عنده المعجونه يستعمل حبيبات، يعني الخميره الفوريه، ولكن انا شخصيا كنفضل هذه الخميره هذه يعني المعجونه. كذلك عندي هنا عصير نصف حامضه، يعني عينكم ميزانكم. بطبيعه الحال الكميه كتبقى على حساب الرجيلات ديال كل واحد فينا، وحتى الحامض الا ما توفرش بامكاننا نعوضوه بالخل. اذا هنا غادي ناخذ هاد جوج معلقات ديال الخميره اللي غادي نديرهم في واحد الزليفه، وغادي نزيد عليهم داك الكميه ديال الحامض، وغادي نخلطهم مزيان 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 حتى يتجانسوا لي، ما تبقاش داك الخميره يعني هكا كويرات تذوب وتولي لي على شكل كريم. اذا هذا هو القوام ديال الخليط ديالنا كما كتشوفوا، جاري. ما كيجيش قاصح، يعني بزاف غنقولوا كيفاش جاري. ما نساوش انا الخميره يعني غيعطيها غير واحد جوج دقائق غادي تولي تجمع راسها، غتولي تقصح. اذا هكذا غادي نبغيوه جاري بحال القوام ديالو بحال ميكسا بيبي. وصافي دابا غادي ناخذها كما قلت غنستعمل انا غير يدي، بامكانكم تستعملوا شي شيته. وصافي وغادي ندير واحد الطبقه على رجلي تكون سميكه، خصوصا من الجهه التحتانيه، ومن الفوق صافي راني غير غندهن رجلي هكذا. واخا تكون طبقه رقيقه ماشي مشكل، حيت رجلينا لتحت هي اللي كتكون متضرره اكثر. يعني هذا الخليط هذا ولا هاد الوصفه هذه كترطب وكتبيض حتى واحد شويه، ولكن خصوصا هي فعاله للترطيب وكتحيد كما قلت الجلد الميت. انا كما قلت غادي نديرو على رجلي واحد الطبقه سميكه من الجهه التحتانيه، وغادي نخليه على واحد المده طويله، اقلها 3 ليله كامله. يعني من نبغيو نعسو نديروها على رجيلاتنا ونديروها في واحد الساشي ونديرو لبسو تقشرات، ولا نديرو غير تقشرات ونباتوا بهم ليله كامله، وفي الصباح صافي نغسلوا رجيلاتنا وتشوفوا واحد الرطوبه اللي فيهم. وحبذا لو ملي نغسلوا رجيلاتنا نشدوا داك الحجره اللي كنحكوا بها رجلينا ونحكوا قدامنا مزيان ونحكوا رجلاتنا من التحت. فعلا فعاله، وردوا عليا الخبر، انا متاكده انها غتعجبكم وتعجبكم بزاف. نتمنى نكون فتكم. هذه هي الوصفه الاولى للعنايه برجلينا. من موراها من بعد ما غنغسلوا رجلينا غندوزوا الوصفه الثانيه اللي حتى هي سهله وبسيطه، وهذه الوصفه غادي نستعملوها ان شاء الله للتبييض. اذا انا رجعت معكم للمره الثانيه باش نديروا الخلطه الثانيه او الوصفه الثانيه. كما قلت غادي تكون للتبييض، وهاد الخلطه هذه انا اول مره غنستعملها وبغيت نشارك معكم يعني النتيجه. حتى انا شفتها غير في اليوتيوب من عند يعني اخوات داروها، قلت غادي نشاركها معكم ونشوفوا النتيجه مجموعين. الوغ انا الخلطه الاولى فايت اللي مستعملها عده مرات وكنضمن لكم النتيجه، وهذه كما قلت اول مره غنستعملها وبغيت نشارك معكم. اذا هنا بالنسبه للمقادير ديال هذه الخلطه، عندي 2 معالق، خديت 2 معالق صغار ديال الروز مطحون،
2 معالق صغار ديال قهوه سريعه الذوبان، عندي صفار بيضاء، و2 معالق ديال حليب بودره الحليب. وفي الاخير كذلك عندي واحد الجغيمه ديال الخل، نقدروا نقولوا تما واحد 2 معالق كبار بالحق ماشي صغار، بحال يجمعوا لنا الخليط ديالنا. اذا الطريقه سهله كما شفت كما قلت لكم، طريقه سهله. كنخلطوا جميع المكونات وغادي نردوهم بطبيعه الحال بحال ماشي اكثر من بوماد، يعني غتكون سائله واحد شويه، بحال بنفس القوام ديال الخلطه السابقه. يعني القوام غيكون سائل واحد شويه بحكم عندنا تما صفار بيضاء وعندنا 2 معالق ديال الخل. غادي نخلطوهم مزيان مزيان حتى يتجانسوا باش تذوب لنا داك القهوه سريعه الذوبان الذوب. وداك الساعات غادي ندوز طريقه الاستعمال. الوغ انا اللي كنعرف على المكونات ان القهوه كتصفي، كذلك الروز مطحون حتى هو كيستعملوه في بزاف يعني في وصفات التبييض. كذلك بالنسبه للحليب بودره الحليب. البيض راه يعني كيرطب. الوغ هاد المكونات كلهم طبعا يعني كيعطيو واحد النتيجه، وحنا دابا غادي نجربوا الوصفه ونشوفوا النتيجه اللي غادي تعطينا. اذا كما قلت هذا هو القوام كما كتشوفوا ديال الخلطه ديالنا، يعني ما جاريش بزاف وفي نفس الوقت يعني ماشي قاصح باش نقدو يعني نديروه في يدينا ولا في رجلينا. انا بالنسبه لهاد يعني الوصفات كلهم ما كان كل واحد على حسب البو ديالو. هنايا الخل من الاحسن ما يدارش الوجه، يعني الا بغينا نديروه للوجه نحيدوا الخل او نعوضوه بالحامض. الناس اللي ما عندهمش حساسيه من الحامض، وانا دائما كنتحفظ على الوجه، يعني اللي بغى يجرب شي حاجه يجربها في يديه في رجليه ماشي في وجهه. الوغ صافي انا خديت الخليط ديالي كما كتشوفوا هكذا وكندهنوا على يدي. بطبيعه الحال انا غنستعملو الرجلي، راكم عارفين دابا الصيف يعني كنا كنلبسوا الصنداله واحد لابارتي من رجلينا كتبدا تكحل، وماشي غير جينا راه حتى يدينا. صافي هكذا انا شديت وبديت يعني كندهنوا على يدي. غادي ندهن يدي كلها يعني هكذا كلها، ومن بعد غادي نخليه ينشف واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه، مجرد ما تحسوا انكم ان داك الخليط راه نشف، ونعاودوا نشوفوا كيفاش غادي نحيدوه. اذا هكذا كما كتشوفوا معايا بعد ما خليته واحد 10 دقائق حتى ربع ساعه بعد ما حسيت به نشف، صافي كنوض نحكو بهذا الشكل هكا بحال كندير كوماج ليدي، يعني كنحكو كله كاع داك البلايص اللي فايت لي دهنتهم. وصافي غادي نغسل يدي وندهنهم باي يعني مرطب عندنا، اي كريم عندنا متواجد، واخا حتى بزيت العود، ونهضر معكم على النتيجه. الوغ بالنسبه لهاد الوصفه هذه انا كيبان لي انها خصها الدار والتعاود، يعني ما مره ما جوج باش تعطي نتيجه واضحه هكذا. انا الصراحه يعني ما قنعتنيش وما جاتنيش انها وصفه اللي يعني كدار مره واحده. وكنظن ماشي هي هاد الوصفه الوحيده اللي بهذا الشكل هكا، يعني بزاف الوصفات اللي كيخص يعني التكرار وتعاوديها مره وجوج وثلاثه باش تعطي النتيجه واضحه. انا شفت في الفيديوهات انهم كيديروا نتيجه يعني قدام عينيك من الدقه الاولى، ولكن انا الصراحه ما عطاتنيش النتيجه من الدقه الاولى. مع العلم انا ما عنديش يعني بلايص بزاف كحل في رجلي، هي واحد شويه في الظهر ديال رجلي. كما قلت انا يعني خصها هاد الوصفه الدار والتعاود، ولكن بحد ذاتها كتبقى يعني كديري كوماج ليديك وكتخلصي من بعد الشوائب ويعني وداك الجلد الميت. ولهنا نكون يعني شاركت معكم 2 ديال الوصفات، الاولى اللي انا مجربها وكنضمن لكم النتيجه 100%، والثانيه اللي كانت اول مره كنجربها وعطيت الراي ديالي فيها. نتمنى نكون فدتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرى.
وهكا يكون الفيديو ديالنا سالا. ما بقى لي الا نقول لكم شكرا على المشاهده، ما تنسونيش بلي لايك ولي كومونتير، واللي مازال ما انضمتش للقناه تضغط على سبسكرايب صابوني او اشتراك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. قناه يوميات سيداتي. شكرا لانضمامكم لقناتي ولتشجيعكم ليا، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.